السلام عليكم الشباب. Aujourd'hui غندير واحد petite révision على لو بروسيدي دو تورناج اللي كنا ديجا شناه. غنمشيو بشويه بهاد لي فيديو هادو باش اللي باقي ما شدش مزيان يحاول يشد باش نمشيو لو دوسي دو فابريكاسيون ديالنا ونمشيو لي زانستريمون دو ميزير تا هما عاد لي تيبي ان شاء الله ترجعوا ان شاء الله وإلا نتمناو يتحيد هاد الوباء هذا وغنديروا لي تيبي ديريكتومون. دونك سي بون غنديروا لي بارتي ديال التيوري ديالنا ولي بارتي ديال البراتيك ديالنا. دونك غنشوفوا اللي هو تري امبورطون غنحاولوا نركزوا عليه. دونك هنا ديفينيسيون ديال التورناج. قلنا التورناج est un procédé d'usinage permettant d'obtention des surfaces de révolution intérieure et extérieure des surfaces planes ainsi que d'autres surfaces telles que celles-ci obtenues par le filetage. Donc عندنا des surfaces planes اللي هما perpendiculaires à l'axe de la broche وعندنا des surfaces cylindriques. Donc هنا هذه c'est une surface plane. surface plane c'est surface cylindrique. les surfaces spéciaux il عندنا شي فيلتاج ولا et ainsi de suite. Donc هنايا le procédé de tournage خاصو إلا بغينا يتحقق لنا ان بروسيدي ديزيناج خاصنا 4 ديال لي زيليمون اسونسيال. شنو هما لي زيليمون اسونسيال؟ عاد خاصنا لا ماشين اوتي، هاد لا ماشين اوتي اللي هي تور باراليل. خاصنا هنايا لا بورت بيس ديالنا، البورت بيس هنايا هو موندران، وخاصنا بيس وخاصنا لوتي. دونك الا بغينا التورناج ديالنا يتحقق خاصنا هاد 4 اليمون اسونسيال. عندنا ماشين اوتي تور باراليل، porte pièce Mondra 3 morts, la pièce à usiner et l'outil de coupe. Donc le principe de tournage. La pièce applique un mouvement de rotation, MC, c'est un mouvement de rotation, ou l'outil qui applique deux mouvements. Un mouvement de pénétration, le passe, donc mouvement de pénétration, le passe, ou mouvement d'avance, l'avance ديالنا باش ياخذ لنا كياخذ الباس وكيمشي كياكل الكوبو ديالو. دونك سويفون واحد لا ديستونس اللي تري ديفيني اللي كنعطيو حنايا. دونك هذا هو. دونك هنايا كان جاكسيون لو تور كي في تورني لا بيس. دونك هنايا لا ماشين او بيان الموندران كدور مع لا بيس. هنا لوتي كيجي كي طونجونتي يعني كيدير الموفمون دو بينيتراسيون كيدير الموفمون دو بينيتراسيون اي دون ترانسلاسيون. دونك هاد لا بيس سي اون بيس usine. دونك لي كاتيجوري ديال لي ماشين عندنا دي ماشين اللي هما باراليل اللي هما كيتسموا كونفونسيونيل، وعندنا دي ماشين اللي هما سبيسيو اللي هما اوتوماتيك. دونك دي ماشين اللي هما باراليل ce sont des machines اللي هما ريزيرفي بور لي travaux unitaires ولا بيتيت سيري PSA جوج بياسات ثلاث بياسات et ainsi de suite. لي ماشين اللي هما سبيسيو ce sont des ماشين اللي هما اوتوماتيك ou bien كوموند نيميريك اللي غتشوفوا ان شاء الله في دوزيام اني. دونك لي تيب ديال لي ماشين شناهم. دونك لي ماشين هادو شناهم ديجا وعندكم. هنا غنمشيو ديريكتومون لي كومبوزون ديال لا ماشين ديالنا. لو كومبوزون ديال لا ماشين عندنا تو ميمكن جينا نخدمو في واحد لا ماشين وما عرفناش لي كومبوزون ديالها. دونك عندنا دي سيبور اللي هما اسونسيال. عندنا سيبور فيكس هنايا، عندنا فيكس سيبور فيكس. دونك لورغان ديالنا ديال سيبور د لا بيس هنا بوبي فيكس وهنا بوبي موبيل. هاد البوبي فيكس كيكون فيها لا بوطا فيتاس، كاينه لا بروش وكاينه الموندران وكاينه لا بيس هنايا. دونك لا بوبي فيكس عندنا ولا بوبي موبيل هنايا. راكم عارفين لا بوبي موبيل شنو هو الدور ديالها؟ هو الميزون بوزيسيون ديال لا بيس او بيان كيخدم لينا لي زوبيراسيون ديال البيرساج ولا ليزاج اي انسي دو سويت. عندنا هنا هذا كامل كيتسمى لو ترينار. هذا كامل فيه لي شاريو ترانسفيرسال وشاريو لونجيتودينال. عندنا فيه بورت اوتي عندنا فيسمير هنايا الفيسمير بور لو فيلتاج، وعندنا البار شاريوتاج كاينه لتحت. دائما البار شاريوتاج كاينه لتحت. دونك الا كيدور البار شاريوتاج راه حنا خدامين في الشاريوتاج، الا كيدور فيسمير حنا خدامين في لوبسيون ديال الفيلتاج. عندنا لا بوطا فيتاس كنشونجيو بها لي زافونس ديالنا اللي هما اوتوماتيك. عندنا اري ديرجونس بور لا سيكوريتي، وعندنا بيدال دو فران بور اري د لا بروش، وعندنا الباتي هو اللي كيسبورتي لينا ولا هو اللي كيهز لينا لا ماشين ديالنا. وعندنا هاد الكليسير الكليسير ديال الضو ديالها هو ان هاد لو ترينار هذا ولا لي شاريو هذا كيمشيو فيها. دونك يديبلاصاو فيها عندنا الفيسو ديالنا كيافيش لينا لي كوردوني ديالنا ديال اكس ولا زد. دونك لي سيبور هنايا بوبي فيكس لا بروش شنو هو الدور ديالها. بوبي موبيل ديجا